السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حلوين عاملين إيه؟ وحشني جدًا، جدًا، جدًا. تعالوا نعمل حاجة خفيفة بعد طول الغياب ده كله، هنعمل مع بعض خضار نفرّز خضار هاوريكم. أنا جِبت يعني طماطم وجِبت سبانخ وجِبت بسلة وجزر وجِبت خضرة، جِبت كذا حاجة عشان أفرّزها وأحطها في الفريزر تنفعني، وكمان خضار الشتا والوقت اللي إحنا فيه ده طوبة، بجد، بجد خضار بيبقى مسكّر جدًا، جدًا. غسلت الطماطم زي ما إحنا شُفنا كده، وغسلت الخضار كويس أوي. أنا هنا عملت البسلة فصصتها، وبعد ما فصصتها مع الجزر بتاعها هاحطها تتنقع في مَيّة زي ما إحنا شايفين، باغسلها كويس غسلتين، 3، 4، 10 كده زي ما أنتم ما بتحبوا، وبعد كده بابتدي إن أنا أصفّيها في حاجة، وباغسل الخضرة باخدها بانضّفها زي ما إحنا شايفين برضه الكمية اللي أنتم عايزينها، والسبانخ برضه بنفس الطريقة. تمام كده، وبعد كده باروح جايبة الجزر بتاعي، باروح منضّفاه، يعني أبشره زي ما إحنا شايفين، علشان برضه أغسله غسلة كويسة، وأقطّعه كمان للبسلة بتاعتي. تعالوا نشوف هنعمل الخضار بتاعنا ده إزاي بطريقة سهلة جدًا، يعني مش هتاخد معانا وقت، ولا نحط بقى مواد حافظة ولا أي حاجة خالص. كده الخضار إحنا بنسحبه أول بأول، مش بنسيبه فترة طويلة يعني في الفريزر، فهيبقى متاح معايا أكنه زي الفريش بالضبط. تمام كده، أنا هاقطّع الجزر على البسلة بالقطعية اللي أنتم بتحبوها أو الشكل اللي أنتم حابينه، بعد ما باصفّي البسلة وتبقى زي الفل. غسلت الجزر ورُحت قاطّعة الجزر وحطيته عليها والبسلة وهُم مع بعض كده زي ما إحنا شايفين. تمام، تحطّوا بقى جزر زيادة ما بتحطّوش جزر دي بتاعتكم أنتم. حطيت الطماطم زي ما باعمل على البوتاجاز مع معلقة سكر، بس أنا نسيت أصوّرها، وبتنزّل مَيّتها فيها يعني منها فيها. وبعد كده ممكن أحط نُص كوباية مَيّة صغيّرة بس تساعد في إن هي تخرّج المَيّة بتاعتها، بس ما باحطش مَيّة كتير، اللي فيها ده منها فيها يا جماعة، ماشي؟ باخلّيها تغلي على النار وتخِس كده، اللي هي تنزل ومَيّتها تطلع، فكده بتبقى خلاص دخلت في التسبيكة، بقت مسبِّكة يعني. فأنا باخدها باروح ضرباها، ساعات باشيلها كده وباستسهل بصراحة، باروح حاطاها كده اللي هو أضربها وأحطها في أكياس وأشيلها جاهزة، عشان حتى لو في نور قاطع، لو أنا جاية من مشوار بسرعة، جاية باعمل أكل بسرعة، ما ياخدش معايا وقت. وآدي الخضرة بتاعتي نضّفتها وغسلتها وبارمي اللي فوق دول، وبعد كده باقطّعها التقطيعة اللي أنتم عايزينها، كبيرة، صغيرة، اللي أنتم حابينه بنضبطه. باحاول إن أنا أقطّع كزبرة، بقدونس، شبت، بس هنا أنا كنت مقطّعة الكزبرة والشبت بس، وبقدونس باسيبه اللي هو عشان السلطة. جينا بقى للسبانخ. السبانخ باشيل فوق كده الحاجات اللي موجودة فوق مش حلوة، وباشيل حتّة صغيّرة من الحمرا دي، ما باشيلهاش كلّها، أنا باخلّي الحمرا بس باشيل الحتّة اللي هي بتبقى غامقة شوية من فوق. ليه؟ علشان هُم يعني دي فيها فايدة كبيرة جدًا، وإحنا شُفنا كده يعني كل أمهاتنا بتعمل كده، فبجد لأ، وفيها فايدة كبيرة جدًا. فأنا باخدها وبعد كده باقطّعها برضه بالطريقة اللي أنتم عايزينها. السبانخ ما بتتقطّعش صغنّنة أوي، خدوا بالكم من التركاية دي، بتتقطّع يعني ولا كبيرة ولا صغيّرة زي ما إحنا شايفين، عشان ما تفقدش القيمة الغذائية بتاعتها. بس باحطّها على النار تتبوّخ، بس تتبخّر يعني، ما بانزّلش مَيّتها يا جماعة، ما باخلّيهاش، باخلّي لونها زي ما إحنا شايفينه كده، ما باخلّيش اللون ده يغمق خالص. باحطّها على النار يا دوبك تتشوّح وبس. وبعد كده بس كده ألمّها بقى بعد ما بتتبوّخ، بُصّوا ما بتنزّلش مَيّة، حاجات بسيطة جدًا، جدًا، عشان أحتفظ بلونها وبالقيمة الغذائية بتاعتها وبالفوايد بتاعتها. بس بمجرّد ما كده باحطّها في حاجة تبرد، تتهوى يعني، عشان أعرف أحطّها في الكيس وأفرّزها كويس أوي. تمام كده؟ أهو ده الباقي برضه هاعمله بنفس الطريقة، بس باحطّها بنفس الطريقة وباعملها بنفس الطريقة اللي إحنا شايفينها وشُفناها في الأول. بس بعد كده أهو بُصّوا أنا باوريها لكم بقى خلّصتها، وباسيبها بقى يعني تهدى شوية، ولونها زي ما إحنا شايفين محافظين على اللون بتاعها والقوام بتاعها. باعبيهم بقى في أكياس على حسب الكمية بتاعتي، وبس كده أحطّهم في الفريزر وبألف هنا. أنا باحط ساعات الخضرة بتاعة السبانخ لوحدها، ما باضيفهاش، وساعات باضيفها، بس أنا دلوقتي حطيتها لوحدها. أمّا باحتاج باروح حاطة من السبانخ على الخضرة بتاعتها الكزبرة، وفي ممكن ساعات شبت بسيط، وبس كده خلاص. وساعات ما باحطش. لو عجبكم الطريقة ما تنسونيش بلايك وسبسكرايب وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد مني. دمتم سالمين يا حلوين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.